لك يا جودة الجماعة ضيوفي، انت شو دحشك فيهم؟ ولك الشباك وأذا ضيوفك يعني شو رح ناكلهم لضيوفك؟ مو هيك، بس انا بعرفك يعني هلا بتعمل لك شي شغله بتوطي لنا راسنا فيها. راسك مرفوع ان شاء الله حبيبي، خلي العالم تسترزق، خاف ربك يا رجل. شباب لك شو تسترزق انت الطعنه؟ لك شو هي خيار ولا بندورة؟ يعني خيار يعني هنا بندورة ملفوف. إذا بتريد، إذا بتريد تكحشني ولا أسعى، إذا بتريد على بيتك خيار. لا الشباك ولا الشباك، خلينا نتجوز لنا شي وحدة تاخذنا معها على بلاد الغربة، نشتغل ونقش بهالعملة. اترهي عليك، بعرف انه نيتك عاطلة، بعرف هالشي أنا. ولك ليش عاطلة؟ عم اقول لك جواز بالحلال بالحلال يا أسعد. لك شباك شباك وطي صوتك فضحتنا ولا لك ما شايف كل وحدة مع جوزها. اي بس في وحدة منهم داشرة ما معها حدا، لو كان عندها جوز ما كان بعتها لحالها، ما هيك؟ وانت كمان عندك مرة، عندك مرة. ولك اي عندي ضبعة، أنا ما عندي مرة. بعدين شو خصك فيني؟ ولا حبيبي أنا حابب أتجوز، لك عندي شيء. طيب خلص روح هلا وارجع بعد ربع ساعة، روح. إذا خايف آكل ما راح آكل، طمع. لك ما خايف مشان هيك أنا لعبت في عيوني، عيونك سعي، بس خليني سوي حالي، روح هلا. ربع ساعة؟ ربع ساعة روح. ما أكتر. خلص يلا. تحملناك العمر كله، متحملك هالربع ساعة. خلص روح يلا خلصنا. مرحبا. خلص خلص. هلا. بدك صحي. طلعوا الأكل لفوق، يلا بديعة. ما فيش بدي أروح أنا. بتضحكي بهيك؟ الله لا يوفقك. لك حطي الشغلة على راسك، حطي شاي حتى ميزك عنا ولا؟ يلا خلصينا. لك شو بقى عم تعيط علي اقول في عالم؟ ما شايفي مجعوز معصب من هذا السلاقي جودة. ليش؟ شو عمل جودة؟ قال شو؟ قال بده يشوفه. لك اي شوفه شوفيها. ليش مين لقان انا ولا هو؟ انا لقيتهم، هلا بياخذهم بصيروا له. شو؟ انزل؟ السبع عيال 10 دقايق بيخلصوا، راجع لا. بلدوك خيو، قل لهم بالانجليزي بدنا نطلع ناكل فوق جوا، جوا بالبيت جوا. انزل هوم، انزل هوم، بدنا ناكل جوا. We want to eat inside? بدنا ناكل جوا. هاي جوا جوا قل لهم. Nice outside. ليك لا عم بفهم علي ولا عم يفهموا علي، انجليزيتهم ضعيفة. لك إيه ما قالوا ولا كلمة من المورد. لك خلي لا شبك اللي عم فيك ما لك نسوان حلوين، خليك حي نظرك فيهم، خليك. عندي عالم طلع فيها، يلا خاطرك ماني محتاج. لا عم في عيونك بقى اجدبوك، انت اذا ما كل يوم اكلت قتله بالبيسه ما بتكون مرتاح. يلا بديعه، هو هلو هلو، شو شو شو، يلا لفوق لفوق. يلا يا ميت اهلا وسهلا، تفضلوا تفضلوا. Thank you. تفضلي، اهلين وسهلين.